ايه رأيكم النهارده نعمل حاجة حلوة من الجلاش؟ هنعمل وربات الجلاش بالقشطة او الكريمة البيتي. حاجة كده تحفة، حالة رمضاني وفي كل الاوقات برضو طبعا. حالة لذيذ ومشرف جدا قدام ضيوفي. حاجة مختلفة عن صينية الجلاش بالكريمة. هنعمل وربات النهارده. تمام. حاجة كده لذيذة وخفيفة ومخدتش مني وقت تماما، وشكلها مشرف ولذيذ جدا. يلا بينا نبدأ. عندي هنا 3 كوبايات من اللبن البارد وعليهم 4 معالق من النشا. دوبتهم كويس وبعد كده رفعتهم على النار مع التقليب المستمر طبعا عشان ايه ما يتكتلش معانا. ما ضفتش سكر على الكريمة. بعد كده حضرت 3 معالق من الزبدة او السمنة، وعليهم 3 معالق من الزيت وسيحتهم في الميكروويف وجهزتهم للعجينة يعني. بعد كده جبت لفة جلاش ولقيت لفة الجلاش كبيرة، فقسمتها جزئين، وكل جزء قسمته 3 أجزاء زي ما انتوا شايفين بالطول كده. مش لازم مسطرة، بس أنا قلت أسهل على نفسي. خلاص، وادي أول جزء من ال3 أجزاء بتاعة الجلاش. ابتدي بقى أقسمهم مربعات أو مثلثات. مربع وهيتقلب لمثلث زي ما هتشوفوا إن شاء الله. أنا بحاول أعدله عشان يبقى باين وأنا بقصه. هاتني أول طرف كده هيديني شكل مثلث، هروح أقص نهاية الإيه المثلث. كده اداني مثلث، ولما افرده اديني ايه مربع. وهكذا هكرر بقيه العمليه في ايه في باقي الجلاش كله. واغطيهم في فوطه بفوطه عشان ما ينشفوش طبعا لحد ما اجي اشتغل فيه. هنا القشطه او الكريمه كانت بردت. وبعد كده جبت الصاج دهنته كويس بالسمنه او بالزيت او بالماده الدهنيه اللي احنا محضرينها. وطبعا انا مشغله فرني قبل ما اشتغل. ابتدي بقى احشي الوربات بالقشطه البارده. في ناس بتحشي الوربات بعد ما بيطلعوها من الفرن بعد ما يسووها، لكن انا هحشيها وهي نيه. بحس ان الطريقه دي افضل وبتدي نتيجه افضل من الطريقه التانية. ابتدي احشيهم كده زي الساندوتش بالظبط وارصهم في الصاج، واحده واحده جنب واحده كده. خلاص تمام. افرد الحشو شويه كده عشان ما تكلكعش او ما تبقاش متركزه في مكان واحد. رصيتهم زي ما انتم شايفين على شكل ظرف كده كلهم مع بعض. ابتدي بقى اغرقهم بالماده الدهنيه بتاعتنا. احنا ما دهناش اي ماده واحنا بنلف الجلاش، فهنضطر نديله شويه سمنه كده حلوين عشان يطلع مورق معانا. وبعد كده هدخله الفرن. هياخد تقريبا، مش هياخد مثلا اقل 25 دقيقه تقريبا. شغلت عليه الشوايه خفيف كده عشان يديني لون ذهبي من فوق. وبعد كده هو سخن. اسيب الشربات البارد بتاعي. انا هوزع الشربات كده بالمعلقه، انا مش عايزه شربات تقيل عليه، عايزه يبقى خفيف عشان ما يجزعش النفس معانا. تمام. رصيته في طبق وزينته بشويه مكسرات. شكله جميل جدا وتحفه. جربوه ان شاء الله يعجبكم. حاجه جميله. كل سنه وانتم طيبين، واشوفكم في فيديو جديد.